هادشي اللي كيبان لي انا هو اللي كاين بصح. سير بدا فلوقي، سير. اخويا، الله يسهل الامور. Bon هذا ما voyage. كان. ان شاء الله دوروا مزيان، profitez مزيان. راه غادي في صافي. جاكوار، فاش غادي؟ حبيبي، هو سي البوكا معنا هنايا. شكرا اخويا حكيم. غيوصلنا للمطار حكيم. الله يحفظك. حكيم، حكيم. وطلع لنا في خويا انوار. ضروري الصديق ديالي. فاش غادي؟ ها هي اخويا. لا. ها هي. لا، صوري داخل داخل. واه تنبداو، يلا ما تزابيوش. لا بدي هكا، لا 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 لا، ما تزابيوش. ما ز... اه هي ديال هاد ال story. بداية رحلتنا من مطار سالا، يلا وصلنا لمطار سالا. عندنا ال vol ان شاء الله مع 3:15، زادونا واحد نص ساعة ديال ال retard، من 3:45 غنمشيو ان شاء الله لتركيا باذن الله. وصلنا خويا حكيم، ان شاء الله غادي ندخلوا للمطار ونديروا check-in، التخربيقات وداك الشيء، ونتشوفوا ان شاء الله. الله يسر لينا ودعواتكم معنا بالتوفيق، والله ييسر لكم. اي واحد كيشوف الفيديو الله ييسر ليه من القلب. بو كيفاش اخويا انوار، الرحلة بدات؟ بدات اخويا. ياك؟ وحبسونا في الاول. اش قال لنا بعدا؟ رجع. عاود لهم كيفاش دا. فين غاديين؟ تركيا، باينة فيكم انتم، رجع. هما يجروا علينا، صيفطونا لعندك. والله الا قالوا لنا رجع، قلنا باينة فيكم من وجاكم. من جاكم، رجع. عاد قلنا زعما باينة فيكم من وجاكم غادي لتركيا. عاد صيفطونا لواحد القنت اخر، وفاش كنا غاديين لهذاك القنت الاخر بحال شي terminal اخر، وقلنا واحد خينا غادي لاكادير، قلت ليه لا لا تركيا وتركيا، وقلنا هودوا مع الطريق. المهم راه الطوبيس جا، غادي نمشيو ليه، وصلنا للطياره ان شاء الله بقات لها 15 دقيقة. يلا اخو انوار، اخر مرة شديتي الطيارة؟ 2019. 2019. ولكن هل préparé تي في هذا من 2019 انت ال préparation ياك؟ كنستعد. استعد. لا لا، ماشي استعداد للسفر، استعداد للحياة العمليه. بنادم كيسالي القراية راه تيجلس تيت installa حتى تيسالي شغلو ودي هو ال plan. الرحلة بدات، ان شاء الله نمشيو بخير وعلى خير، نوصلوا ان شاء الله بخير وعلى خير. المهم عندنا تقريبا واحد 4 السوايع من الرباط لمطار اسطنبول ان شاء الله. وقت ديال الماكلة، والله الا جاني الجوع انا. انا ديالي ضرات الصلاة عاد بنصبر لك انوار، صبر شويه. صحة والراحة اخويا انوار. انا خديت الدجاج، انوار خدا اللحم، اصلا انوار تيعجبو اللحم. شوية. هاي دابا كاين انا فيا الشوف انا وصلنا لطرق. مرحبا بكم اسطنبول، bienvenue à Istanbul، welcome to Istanbul. مطار اسطنبول بذكريات قطر. هذا ال bagage ديال انوار جا وانا مازال ما جاش. ها هو بان ليا. واحد ال plan مزيان، بغيت ن partager معكم بالنسبة لهاد la carte ديال اسطنبول. راه الا كانوا جوج د الناس زعما ولا كانوا حتى ثلاثة راه تقدر ياخذها غير واحد. خديناها تقريبا 130 ليره. المهم المترو جا، انوار تعرف على واحد الروسي، هو تيهضر الروسيه، واخد راحتك. Нормально. Когда ты долго не говоришь на языке, вот так, конечно, бывает, забываешь. Где-то 5 лет, когда закончил обучение в 15 году, я вернулся домой, сделал практика и снова работаю. Где работаешь? وصلنا للمحطه ديال الطاكسي باش نقلبوا على الخروج، باش نمشيو نقلبوا على ال hostel ديالنا. اول خرجه للسما ديال اسطنبول من الصباح وحنا في المتروات والمطار. او الله يستاهل. Yes. I'm eating food and I don't have money. Ah, sorry. Little bit. No, I don't have money, sorry. دخلت ديال قناوة هادو على الصباح، حنا بدينا طلقوا من الناس. نحن في تقسيم سكوير، بعد عناء طويل عاد وصلنا لتقسيم سكوير. تقريبا خدينا جوج ديال les métros، المترو الاول ب 20، الثاني ب 20، و la carte شريناها ب 120. من الاحسن تشروها. الا كنتو جوج ولا ثلاثة يشريها غير واحد، وراه يقدر يدوز واحد، يدوز ثلاثة ديال الناس. كتدير فيها ال solde صافي وكدوز ساهله. كتشريها تقريبا بواحد 40 درهم، والمترو كتركبو تقريبا بواحد 7 دراهم. وشدو الطريق ان شاء الله ال hostel كاين معاه الطريق. عاد وصلنا لل hostel بعد عناء طويل. يلا قلنا لي راه عندنا réservation، اللعيبات، عطينا باسبورات. ال plan اللي ماشي هو هذاك، هو معانا الدري اللي تعرفنا عليه في المترو، روسي. صراحة طلع ظريف دريويش. عامرة سميتو ال hostel عامر، ال hostel عامر. شد هو الويفي باش يمشي يقلب على شي hostel اخر ولا شي لعيبة فين يبات. رجعنا للبلاصه حدا الجامع، حيت حداها كاين واحد ال street food باش نقلبوا ما ناكلو. Vraiment ما كليناش من الصباح. كلينا واحد الوجبة في الطياره، ولكن ماشي تتصمك، ما صمكاش المعدة. وهذا راه مسجد تقسيم سميتو. تمشي لل hostel اللعيبات قلبت عليها هاد الخيشه. المهم هاد البلاصة هادي فيها بزاف ديال الناس الشاورما، ولكن شحال من واحد لقيتو كيقول راه هاد الشاورما عيانه عندهم، ماشي الشاورما ديال تركيا المعروف. هاد البلاصة يمكن شارع تقسيم، حيت هاد ال vlog هذا راكم شفتوه من الاول حتى الاخر spontané حتى الحد. هودنا في المترو تقسيم ال hostel كاين قريب، تقريبا قريب التقسيم Square. وسميتو حطينا ال paquetage ديالنا وحنا نخرجوا نطلقوا رجلينا نقلبوا على ما ناكلو. المهم نقلبوا على ما ناكلو ونديكوفريو داكشي، فهمتي، ديال الله، ما بلا بحوثات كثيره، بلا التلعب. صراحة تيبان راه مهيب، حيت هاد الوقيته هادي تقريبا الجوج هادي تكون اللحده، شفتوها اللحده 41 وباقا عامرة الدنيا. ولكن بيني وبينكم ما كنظنش غنلقى شي حاجة زوينة في هاد الطواله هادي ديال الماكله، ما كنظنش. غندير شي تبطينه لشي قنت مغول شويه، نقدر نلقى فيه شي plan بحال هكا. بي One this one. Is without onion. Söyle. The small, small. Small. Small, yeah. This without onion. بصل بصل. Cheese. No, without onion. Cheese, yes. Cheese, yes. Chicken, بصل. chicken cheese. Okay. And sauce. Sos no. Sos no. Okay. Chicken cheese. Chicken cheese. Small. قول لي. Bir tane mi? One, one, yeah. One small. One. One Small. Small, yeah. small. Small. امصم دخلنا لواحد دخلنا، ما هو ما عرفتش اجيب بامبي كافي. المهم من هادوك اللي قلت لكم عيانين منهم فينا الجوع، ودابا تقريبا شي 2 د الليل ما لقينا حتى شي واحد، زعما لقينا عنده شي حاجة مزيانه. مشينا نتشيكي واحد ال plan وصافي، حنا بينا نجرب. قلت لكم داكشي ديال الله اليوم راه ما programmé ما والو، غدا ان شاء الله بيبدا ال programme. ديكوفريو معايا هاد توستو، شي حاجة فيه سبعة ديال الفريتات، شوية ديال صراحة الشاورما فيه شويه، فيه 11 فريته الصراحه. بصحة والراحة اخويا، الله يحفظك. تيكي تيكي اخويا تيكي، باقي سخون ياك؟ ما خليها اخويا بنين. بسم الله ندوقو ال plat ديالنا. كان فيه الروز والشاورما مطيشه، 11 الفريده. ولكن اليوم vraiment جوعنا، والله جوعنا. دوزتو بالخبز، الله يحط لي الخبز وانا ندوزو به الروز والخبز والشاورما. يلا يلا داكشي اللي كوموندا ماشي هو اللي جاب لينا. المهم زاد عندنا تقريبا واحد 10 دراهم. من قلب تقسيم فيديو كيسالي هنايا. هاد الفيديو كان قصير شويه، شفتو فيه الطريق، الاجواء، ال plan. مازال ما دخلناش الاجواء ديال تركيا، غنمشيو نكتشفوها ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. غنكتشفوا اسطنبول مزيان مزيان مزيان، وان شاء الله ندوزو واحد ال trip جميل. شكرا لكم لكاع الخوت اللي وصلوا حتى لهنايا. تقطع ما عرفتش علاش تقطع. ولكن ها هو، ولكن نكملوا. المهم تهلاو اخوتي، الفيديو الجاي ان شاء الله ال hostel، في الفيديو الجاي غنوريه لكم. صراحة واحد ال hostel زوين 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 بزاف. الفيديو الجاي غنوريه لكم، تكتشفوا hostel نقي زوين فيه vibe زوين. المهم تقريبا راه 2:30 هادي، مازال ما نعسناش. تهلاو اخوتي، الله يربحكم.